السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو تتمه ديال تحضير الامتحان ديال الدوره الاولى. وفي الفيديو اللي فات وقفنا عند résoudre les équations suivantes. On a ça. إذن x يساوي جذر مربع 6 و x يساوي جذر مربع 6 و x يساوي ناقص جذر مربع 6. دونك غادي نمروا للمعادله الثانيه، معادله ا. دابا غادي نمروا للمعادله ب اللي هي x مربع، اللي هي x مربع ناقص 3 كتساوي 8. قلنا x مربع ناقص 3 كتساوي 8. غادي نديرو x مربع يساوي هاد ناقص 3 غترجع للجهه اخرى، غادي تبدل الاشاره ديالها تولي زائد 3 زائد 8 كتساوي x مربع يساوي 11. دونك x يساوي جذر مربع 11 و x يساوي ناقص جذر مربع 11. Donc la solution sont exercice 2. غادي نمروا l'exercice 2. شنو كيقول لنا هذا الاكزرسيس؟ ديفلوبي غادي ننشروا هاد المتطابقات الهامه. هاد المتطابقه الهامه على شكل دو. اولا بروميير ديفلوبي، غادي نبداو الاولى اللي هي ا كتساوي x زائد 7 كل أس 2. هذه على شكل ا زائد ب، على شكل ا زائد ب لكل أس 2. اذا غادي نديرو ا أس 2 زائد 2 ا ب زائد ب أس 2 تعطينا x مربع زائد 2 في x في 7 زائد 7 أس 2 تساوي x مربع 2 في 7 14 زائد 14 x زائد 49. وما يمكنناش نحسبوهم، تبقى حد هنا. نمروا للمتطابقه الهامه الثانيه اللي هي ب كتساوي جذر مربع 6 ناقص جذر مربع 2 عامل جذر مربع 6 زائد جذر مربع 2. ب تساوي جذر مربع 6 ناقص جذر مربع 2 عامل جذر مربع 6 زائد جذر مربع
2. هاد المتطابقة على شكل أ ناقص ب عامل لأ زائد ب. أ ناقص ب عامل لأ زائد ب تساوي أ أس 2 زائد ب أس 2. إذن غتساوي لنا جذر مربع 6 الكل أس 2 ناقص جذر مربع 2 الكل أس 2 تساوي جذر مربع 6 هي 6 ناقص 2 تساوي 4. دابا غادي نمرو ل سي اللي هي جذر مربع 2 عامل ل إكس ناقص 3 جذر مربع عامل ل إكس ناقص 3 جذر مربع 2 تساوي جذر مربع 2 في إكس ناقص 3 جذر مربع 2 في جذر مربع 2 يساوي إكس جذر جذر مربع 2 ناقص 3 في جذر مربع 2 في جذر مربع 2 يساوي 2. إذن ناقص 3 في 2 يساوي ناقص 6. دابا غادي نمرو للتعميل. فاكتوريزي هي عميل. غنمرو ثانيا زائد 4 إكس. غادي خاصنا نعملو هاد المتساويه. خاصنا نعملوها. باش نعملوها خاصنا نردوها على شكل مستطابقه هامه. خاصنا نبينو أ أس 2 أ أس 2 و ب أس 2 وعاد نديرو 2 في أ في ب زائد نبينو أ أس 2 نبينو ب أس 2. وهنايا أ أس 2 هي إكس كل أس 2 زائد 4 زائد 2 كل أس 2. إذن بانت لينا أ و ب. غنديرو 2 فاش في إكس في 2 زائد 2. إذن هاد المتطابقة على شكل إكس زائد 2 الكل أس 2. غادي نمرو لبي. غنمرو تساوي هاد المتطابقة هاد المتساوية هي على شكل متطابقة هامة حتى هي على شكل أ مربع ناقص 2 أ ب زائد ب مربع. حنا خاصنا نبينو أ ونبينو ب. أ هي إكس كل أس 2 زائد إلا بغينا 3 يساوي لنا 3 نيت غادي نديرو لها جذر مربع. نديرو جذر مربع 3 الكل أس 2 ناقص هو بان لينا أ ها ب ناقص 2 جذر مربع 3 في إكس. إذن هاد المتساوية على شكل إكس ناقص جذر مربع 3 كل أس 2. كنتمنى تكون الطريقة واضحة ومفهومة. دابا غادي نمرو للسي. غنمرو للسي اللي هي إكس مربع ناقص 3. غادي نعملوها حتى هي. سي تساوي إكس مربع ناقص 3. هذه على شكل المتطابقة على شكل أ ناقص ب عامل لأ زائد ب. أ ناقص ب عامل لأ زائد ب. أ هي إكس لكل أس 2
و بي هي جذر مربع 3 تكون أس 2. إذن غادي نعملو على هذا الشكل إكس ناقص جذر مربع 3 عامل لإكس زائد جذر مربع 3. دابا غادي نمرو للرابعة والأخيرة اللي هي دي، اللي هي دي كتساوي 5 إكس ناقص جوج ناقص 5 إكس ناقص جوج عامل جوج إكس ناقص 5. دي تساوي 5 إكس دي تساوي 5 إكس ناقص جوج أس 2 ناقص 5 إكس ناقص جوج عامل لجوج إكس ناقص 5. إلا بغينا نعملو هاد المتساوية غادي نشوفو شنو هو العدد المشترك ما بين هادي وهادي تساوي. إذا هنايا أنا كنلاحظ بأن 5 إكس ناقص جوج هي اللي مشتركة بيناتهم بجوج. هنا كتساوي لنا 5 إكس ناقص جوج عامل ل5 إكس ناقص جوج ناقص 5 إكس ناقص جوج عامل لجوج إكس ناقص 5 تساوي. غادي نعملو وحدة فيهم 5 إكس ناقص جوج عامل نفتحو القوس. هنا كتبقى لينا 5 إكس ناقص جوج 5 إكس ناقص جوج. هاد الناقص هادي غادي تجي قبل هاد القوس ناقص جوج إكس ناقص 5 يساوي 5 إكس ناقص جوج. 5 إكس ناقص جوج غادي نفتحو القوس ونخليو هادي كيف ما هي 5 إكس ناقص جوج. هنا فاش كاين هاد الناقص هذا غيبدل كاع الاشاره ديال الحدود اللي كاين داخل هاد القوس ناقص جوج إكس. اذا هنا كاين عندنا زائد غنديرو ناقص جوج إكس. هنا ناقص مع ناقص غتعطينا زائد 5. اذا 5 إكس ناقص جوج عامل ل 5 إكس ناقص جوج إكس كتعطينا 3 إكس زائد 5. كنتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم. دابا غادي نمروا لإكزيرسيس 3 التمرين الثالث اللي هو الكتابة العلمية. إكزيرسيس 3 donner l'écriture scientifique de A. تمرين exercice 3 donner l'écriture scientifique de A تساوي 7 في 10 أس ناقص 15 في 4 في 10 أس 8 على 2 في 10 أس ناقص 7. إذا غنديرو هكذا 2. غادي نردو الأعداد اللي ممكن نحسبو في واحد الجهة. نديرو 7 في 4 على 2 وغادي نديرو في 10 أس ناقص 15 في 10 أس 8 على 10 أس ناقص 7 يساوي 28 على 2 في 10 أس ناقص 15 في 10 أس 8 هي 10 أس. هنايا غنديرو بما ان عندهم نفس الاساس غادي نجمعو هاد الاسين.
نديرو ناقص 5، نجمعو ناقص 15 مع 8 زائد 8 على 10 أس ناقص 7 يساوي 28 على 2 يساوي 14. هنا في 10 أس ناقص 7، 10 أس ناقص 7 على 10 أس ناقص 7. قلنا 14 في 10 أس ناقص 7 عطينا 14 في 10 أس ناقص 7 ناقص 7 يساوي يساوي 14 في 10 أس ناقص 7 ناقص 7 يساوي 14 في 10 أس 0. وهنا غادي نديرو 1.4. إذا تساوي 1.4 في 10 أس 1. كنتمنى يكون لا فيديو عجبكم، وما تنسوش تابوناو في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم.